السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فيديو على لي سورتي انالوجيك، وغادي نخدموا واحد ليكزامبل. غنكومونديو واحد لافان باغ دو ميثود. اول حاجه غادي تجينا لا كونسين من الكابتور، وثاني حاجه هي لياشم. دونك كاينين دي دوموند على لا ريغولاسيون بي دي، انا ان شاء الله غادي نديرها في الفيديو الجاي، حيت قلت خصني نخدم لي سورتي انالوجيك ونستعملهم في البي اي دي. دونك بلا ما نطول عليكم نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نختاروا لوطومات ديالنا. غنخدم انا بالاس 6200، دونك غنختار الاس 6214 وغادي ناجوتيها. من بعد نمشي ناخذ لي زيكستونسيون، ناخذ اونطري سورتي انالوجيك. دونك غادي ناخذ هاد الموديول، دابا غادي ندير دوبل كليك على الموديول ديالنا ونمشيو نشوفوا لي زادريس. دونك عندي هنايا لي زونطري انالوجيك كيبداو ليا من اي دبليو 96 ولي سورتي حتى هي من كيو دبليو 96. دونك الا بغينا نبدلوها راه كنمشيو لادريس اونطري سورتي وتنبدلو. مثلا بغيت تبدا من زيرو راه غادي نكليكي هنا على زيرو. الوغ كيف ما قلنا في الفيديو ديال لي زونطري انالوجيك، يعني كنشوفوا الكابتور، كنشوفوا لا فيش تكنيك ديال الكابتور ديالنا ولا لاكسيونور ديالنا، وكنشوفوا واش طونسيون ولا كورون، وكنعرفوا لا مارج مناش كيمشي حتى لاين. دونك انا غادي نخليها هنايا باغ ديفو طونسيون. ودابا غادي نمشيو للبلوك ديالنا. دونك في الاولى نديرو لا ميزا ليشيل ديال الكابتور اللي ديجا خدمناه، نمشيو للكونفيرسيون وناخذوا نورماليزاسيون وسكيل. دونك هنا ندخلو لادريس ديال الكابتور ديالنا اللي كيمشي من اي دبليو 96. بيان سور كيمشي لينا من 0 ل 27648. في الاوتبوت غادي ناخذوا واحد الفاريابل، ناخذوا الام تي 0 وناخذوا المين ديال الكابتور، مثلا كيمشي ليا من 0 ل 60 دوغري سيلسيوس، ونديروا الماكس وهو 60 دوغري سيلسيوس. وفي الاوتبوت ناخذوا واحد لادريس واحده اخرى، دونك ناخذوا الام تي 6. غنغنومي الفاريابل ديالي ونديرو كابتور دو تمبيراتور. دونك دابا غادي نمشيو نديرو واحد البيت كومباريزون. الا كان هاد الكابتور صغر من 20 دوغري سيلسيوس غتحل ليا لافان ب 10%، ولا كان كبر من 40 دوغري سيلسيوس غتحل ليا 100%. دونك نمشي للكومباريزون وغنجليسي الكومباراتور ديالي. دونك هنايا نديرو الام دي 6 ونكومباريوها ب20. دونك الا كان الكابتور ديالي صغر من 20 غنعطي لافان ديالي 10%، تحل ليا ب 10%. دونك نمشي لموف، ترانسفير موف، وهاد 10 غادي نعطيها لواحد الفاريابل اللي يكون في لونطري ديال الانسكيل ديالي، يعني بحال لا كونسي اللي غادي تمشي بها لافان. دونك نديرو الام تي 12 غنكوبي هذا الريزو وغنكوليوه، وهنا غادي ندير الا كان الكابتور ديالي كبر او تساوي او اكبر قطعا من 40 دوغري سيلسيوس. دونك هنا نديرو 40. الا كان كبر من 40 غادي لافان تحل ليا 100%. دونك غادي نموفي 100% الفاريابل ديالي. ودابا غادي نمشيو نديرو الانسكيل. دونك كنهبطوا الكونفيرسيون وناخذوا نورماليزاسيون وسكيل. هذا هو الفرق ما بين الاس 6200
و1500 والاس 7 300. دونك الاس 7 300 كنديروها للان سكيل، كتكون ان سكيل وحده كيكون بلوك واحد. باغ كونطخ 1200 1500 راه فيه النورماليزاسيون بلس سكيل. دونك اول حاجه هنا غادي ناخذ الفاريابل ديالي اللي هو الام تي 12 كيكون بحال واحد لا كونسين اللي كتمشي بها لافان. دونك هنا نديرو الام تي 12 وهنا الفان ديالي غتمشي ليا من 0 ل 100%. دونك غتحل ليا من 0 ا 100%. هنا كيف ما العاده غادي نديرو واحد الفاريابل انترميديير. دونك غادي ندير الام تي 18 وهنا غادي نديرو الفاريابل ديالنا، يعني هاد الفاريابل انترميديير اللي هو الام تي 18 ولافان اكيد تتمشي ليا من 0 ل 27648. وهنا نديرو لادريس ديال لافان ديالنا اللي هي كي دبليو 96. فوالا دابا نغونومي الفاريابل ديالي وندير عليه 23. فوالا هادشي اللي كاين. دونك في الاول درنا لا ميزا ليشال ديال الكابتور ديالنا، من بعد درنا واحد لا كومباريزون. الا كان الكابتور صغر من 20 دوغري سيلسيوس غتحل لينا لافان ب 10%، وإلا كان كبر من 40 غتحل لينا 100%. وهاد الفاريابل اللي درنا ليه الموف هو اللي دخلناه في لونطري ديال نورماليزاسيون. دونك دابا نمشيو نديرو لا سيميلاسيون. نكليكيو على هاد ليكستونسيون وهنا غادي نلقاو الكابتور ديالنا ولافان. دونك اول حاجه غادي نعطيو الكابتور واحد القيمه اللي تكون صغر من 20. دونك مثلا نعطيه هنايا 5000 ونشوفو شحال كتعطينا. نديرو فيجواليزي هنايا 5000. دونك كتعطينا 10.85. 10.85 اكيد صغر من 20. دونك لافان ديالي غادي تحل ليا ب 10%. نهبطو لافان ونغبدلو لافيشاج ديال الفاريابل. دونك نديرو ديسيمال غتعطينا هنايا 2765. دونك 2765 غنشوفوها واش كوريسبون لهاد 10. دونك غادي نديرو يعني عندنا هنايا 100% كتعطينا هنا 27648. دونك و اكس اللي غادي نقلبو عليها حنايا عطاتنا هنايا 2765. دونك غادي نمشيو للكالكولاتريس دونك هنا نديرو القاعده الثلاثيه كيف ما عرفنا. غنديرو 100 ونضربوها في 2765 وغادي نقسموها على 27648 خاصها تعطينا 10. دونك غنديرو 100 في 2765 ونقسموها على 27648. دونك ها هي 10. دونك دابا الا عطانا الكابتور اكثر من 40 دوغري سيلسيوس خصو يخرج لينا نورمالمون تفتح لينا 100%. دونك حنا دابا غادي نمشيو نعطيوه واحد الفالور كبيره. عطاتنا هنايا 43.40
و43.40 اكيد كبر من الربحين. غادي تفتح لينا لافان ديالنا 100%. دونك هنا من غادي نمشيو للسكيل غنلقاو لافان تفتحت لينا 100% اللي هي 27648. دابا غادي نمشيو للميثود الثانيه، هي نخدمو شويه في لاشيمي. اول حاجه غادي نعطي هنايا واحد الفاريابل اخر اللي هو مثلا MT 22، وهاد الام دي 22 هو اللي غادي ندخلو انايا من لاشيمي ديالي. دونك غنمشي ندير هنايا اجوتي ان اباغاي ونمشي لاشيمي ونختار شي بانيل. دونك غناخد واحد لو شون اونطري سورتي وغندخلو الفاريابل ديالنا اللي هو MT 22. دونك نمشيو فاريابل API طابل دو فاريابل نكليكيو على MT 22 ونخليو لو تيب ديال لو شون اونطري سورتي. فوالا دونك هنا نمشيو نكتبو عليها كونسين وغنمشيو نختارو شي تصويره ديال لافان. وشويه د الزواق. دونك نلونو هاد لاباغ هادي بشي لون مثلا نوار ونكتبو عليها بارامتر. نديرو الكولور بلون ديال البارامتر باش يبان لينا. فوالا دابا نمشيو نديرو السيمولاسيون ديالنا. شارجينا الموديفيكاسيون ونمشيو نديرو سيمولاسيون ديال لاشيمي. دونك دابا الى مشينا ب10%
هنا كيف ما كتشوفوا راه كتبات 10 غادي تعطينا هنايا 2765 بحال قبيله. دونك هنايا الا درنا 40 غتعطينا واحد الفالور واحده اخرى اللي هي 11059. دونك دابا غادي نقلبوا على هاد لا فالور، يعني هنايا غادي تكون عندنا درنا حنا نورمالمون هنايا درنا 40. خصنا نعرفوا شنو غادي تعطينا. دونك الا مشينا للكالكولاتريس غنديرو 40 27648 ونقسموها على 100 وخصها تخرج لينا هذيك لا فالور اللي خارجه لينا في لافان. دونك هنايا غنديرو 40 وغادي نضربوها في 27648 وغادي نقسموها على 100. شحال عطاتنا 11059. دونك 11059 هي اللي خارجه لينا في لافان. وبهذا كنكونوا كملنا لي سورتي انالوجيك. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ونخدموا فيه لا ريغولاسيون بي اي دي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.